اهلا بيكم في حلقه جديده من اومنيفيرس واتشر. النهارده هنتكلم على فريق اغلب الناس مش عارفاه، وهو فريق جين 13. ناخد فكره عنه وعن اعضائه في الكوميكس. فريق جين 13 ده فريق سوبر هيروز تبع دي سي كوميكس. تم نشأته في عالم وايلد ستورم كوميكس. اول ظهور للفريق ده في الكوميكس كان في شهر سبتمبر سنه 1993. الكلام ده كان في قصه ديس ميت بلاك على ايد الفنان الكبير جيم لي. زي ما احنا عارفين من حلقه سابقه قبل كده، وايلد ستورم كوميكس دي كانت استوديو جوه ايمج كوميكس بقياده جيم لي قبل ما يبيع الاستوديو بتاعه لدي سي كوميكس سنه 98. دي سي بعد كده ابتدت تنشر قصص عن العالم ده تحت امبرنتس او طبعات مستقله. الجدير بالذكر ان وايلد ستورم كوميكس قدمت فرق سوبر هيروز كتير جدا زي جين 13، وايلد كاتس، ستورم ووتش، وذا اوثوريتي. كان في حلقه اتكلمنا فيها على ذا اوثوريتي في الكوميكس، لو انت ما كنتش شفتها حاظر الرابط بتاعها على الشاشه. في واحد اسمه سايمون سون، ده يبقى عالم في كون موازي لوايلد ستورم. في الكون بتاعه البشر استهلكوا كل الموارد الطبيعيه ولوثوا البحر والجو، الارض خلاص قربت تموت. سايمون بيقرر ان هو ينقذ الكون بتاعه عن طريق ان هو يصمم جهاز يسرق الحياه من الاكوان الاخرى. بيعرضه بطل اسمه ايسن الشهير باسم سيجما، بيتكلم معاه بالذوق. سايمون بيهاجمه، الجهاز بيشتغل بيمتص الحياة من الأكوان التانية وبيديها لسايمون ذات نفسه. وبنشوف إن سيجما بيتشد عبر المالتيفيرس. سايمون بعد كده بيكتشف إن الجهاز برضو سحب الحياة من الكون بتاعه، كل الناس ماتت بما فيها عيلته. هو بيبقى متضايق جدا، بينتابه الغضب، بيسافر عبر المالتيفيرس، بيدمر كل أرض بيقابلها، وبيلوم سيجما على اللي حصل. في الوقت ده سيجما بيتولد من اول وجديد في الكون بتاع وايلد ستورم، بيربيه نظير دكتور سايمون. بيعرف ان عنده قدرات، القدرات بتاعته بيستمدها من الاكوان التانية عن طريق اتصال موجود في التكوين الجيني بتاعه، بيسمح ليه بتقليد اي قدرة بتيجي على البال. في واحد اسمه مايلز كريفن، ده بيأسس منظمة جوه وزارة الدفاع اسمها انترناشونال اوبريشنز، وبيأسس برنامج اسمه بروجكت جينيسيس بيجند دكتور سايمون عشان يخترع حاجة اسمها جين فاكتور بناء على الدي ان ايه بتاع سيجما. الجين فاكتور ده يبقى مادة حيوية كيميائية مشعة قاتلة لمعظم البشر. الناس اللي هتعيش هيبقى عندها قدرات ويبقى اسمهم جين اكتيف. بنشوف ان مايلز بيعرض بشر كتير جدا للجين فاكتور، كتير بيموتوا والنتائج دايما ما كانتش على المستوى المطلوب، لغايه لما بيوصل للجيل ال 12 من التجارب بيعرض فريق عمليات خاصه عنده اسمه تيم 7 للجين فاكتور. في شويه منهم بيموتوا، شويه بيتجننوا، وشويه بيبقى عندهم قدرات سايكيك. بعد كده بنشوف ان القدرات دي بتورث وبتتطور مع عيالهم. ايفان المسؤوله الجديده في انترناشونال اوبريشنز بتقرر انها تجيب العيال دي وتضحك عليهم، تقول لهم ان دي منحه تدريب صيفي. بتجيب 5 منهم، الخمسه دول بيكونوا كيتلين الشهيره بفيري تشايلد، روكسي الشهيره فري فول، ساره الشهيره بريم ميكر، وكمان عندك ايدي الشهير بجرانج، واخيرا روبرت الشهير ببيرن اوت. بيقعدوا يعملوا عليهم تجارب عشان ينشطوا الجين فاكتور وهم بيهربوا. في 2 اخوات اسمهم بليس وثري شولد بيضحكوا عليهم، بيعرفوا يرجعوهم تاني لمركز العمليات باستثناء كيتلين، وبيقعدوا يعذبوا فيهم. كيتلين بترجع وتحررهم. في مسؤول حكومي اسمه جون لينش كان من جين 12، بيقول لهم ان انا كنت صديق لابهاتكم، انا مش هسمح ليكم انكم تكونوا اداه في ايد الحكومه وانا هفضل معاكم. وبيساعدهم على الهرب. بيروحوا كاليفورنيا، بيسموا نفسهم جين 13. كيتلين بتبقى قائدة الفريق. بيقعدوا يدوروا على معلومات على أهلهم، وبيكتشفوا إن كيتلين وروكسي الاتنين يبقوا إخوات، وإن بيرناوت يبقى ابن جون لينش. بعد كده هما بيعارضوا الانترناشونال اوبريشنز والفريق الجديد اللي اتعمل اللي اسمه دي في 8. اتعمل لهم 4 سلاسل كوميكس. السلسله الاولى كانت سنه 94، السلسله الثانيه من 95 ل 2002، الثالثه كانت من 2002 ل 2004، والاخيره كانت من 2006 لغايه 2011، لغايه لما بيحصل النيو 52. احنا دلوقتي ممكن نتكلم على اعضاء الفريق وقدراتهم. زي ما قلنا الفريق الاصلي كان متكون من 5 اعضاء. اول واحده عندك هي كيتلين فيري تشايلد، دي بقيت معززه جسديا، كتلتها زادت، حصل لها زياده في البنيه العضليه بتاعتها، بقيت قويه بدنيا جدا، قدره عاليه على التحمل لدرجه انها بتستحمل طلقات الرصاص، سرعه، ردود افعال، خفه حركه، هي عبقريه. وبرضه ممكن نقول انها هاند تو هاند كومبات ممتازه وقياديه. بعد كده ممكن نتكلم على ساره ريم ميكر، بتعرف تتحكم في قوى الطبيعه اللي هي الميه والرياح، لذا هي بتطير وبتعرف تستدعي البرق والمطر. بعد كده عندك روبرت بيرن اوت، ده بيعرف يحول جسمه لبلازما عالية الطاقة بتنفجر أول لما تتعرض للأكسجين. هو بيطير وبيعرف يولد انفجارات من النار، وبيعرف يعمل دروع نارية. بعد كده عندك جرانج، بيعرف يكتسب الخواص بتاعت المواد اللي بيلمسها وبيعرف يتحول بناء عليها. هو عنده قوة بدنية كبيرة جدا وقدرة عالية على التحمل، وخبير في الفنون القتالية الآسيوية. وأخيرا عندك روكسي فري فول، دي بتعرف تتلاعب بالجاذبية.
الفريق بينضم له 5 أعضاء بعد كده، بينضم له هولي اللي هي بريك داون، أمبر ديتو، شاكيرا ويندس برنت، لانس هارد بودي، وأخيرا عندك ساندوفال رانت. بالنسبة لظهور الفريق في الأعمال الفنية فهو ظهر فيلم أنيميشن واحد اسمه جين 13 اتعمل سنة 98. في الوقت ده وايلد ستورم كانت بتتباع لدي سي، فالفيلم ما اتعرضش في أمريكا بس اتعرض في أوروبا وأخد تقييمات من متوسطة لجيدة. بس كده دي كانت حلقة سريعة اتكلمنا فيها على جين 13 في الكوميكس. أنا عايزك دلوقتي تقولي في الكومنتس أنت كنت تعرف حاجة عن الفريق ده ولا لأ؟ ايه رأيك في فكرة الفريق والحبكة؟ تحب تشوفهم في عمل فني جاي في المستقبل ولا هتحس ان الموضوع هيبقى سخيف؟ احنا الحلقة الجاية هنتكلم على حاجة جديدة. لغاية الحلقة الجاية ما تنساش تعمل لايك وشير، ولو انت مش عامل سبسكرايب اعمل، وما تنساش تضرب الجرس.